السؤال الثالث اللي هو كيف نصنف هذا التفاعل من حيث مدة استغراقه. فسر على المستوى المجهري تناقص السرعة خلال التفاعل. البيان نلاحظ أن التفاعل بلغ حده عند 20 دقيقة تقريبا، إذن التفاعل الحادث بطيء. أثناء التحول الكيميائي يتناقص تركيز المتفاعلات، وهذا يؤدي إلى تناقص التصادمات الفعالة بين الجزيئات المتفاعلة، وبالتالي تتناقص سرعة التفاعل. عندما تنقص تركيز المتفاعلات ينقص سرعة تشكل النواتج. السؤال الرابع، نعين السرعة المتوسطة لتشكل شوارد الكروم CR3+ بين اللحظتين t = 5 minutes و t = 20 minutes. وعبارة السرعة المتوسطة هي Vn تساوي دلتا n CR3+ على دلتا t، تساوي الفرق بين كمية المادة عند اللحظتين. كمية المادة CR3+ عند اللحظة 10 دقائق ناقص كمية المادة CR3+ عند اللحظة 5 دقائق، عفوا هنا 20 دقيقة، على 20 ناقص 5. Vn تساوي اعتمادا على المنحنى البياني عند t = 10 15 20 نسقط على البيان تقريبا يكون هنا هي 3.7 ناقص كمية المادة CR3+ عند 5 دقائق، هي هنا ناقص 2 على 20 دقيقة ناقص 5. بما أن كمية المادة المنحنى البياني بميلي مول، يعني باش تولي مول لازم نضربوها في 10 ناقص 3 في 10 ناقص 3. السرعة المتوسطة لتشكل شوارد الكروم CR3+ هي 1.1 في 10 ناقص 4 مول على دقائق. هذه هي السرعة المتوسطة لتشكل شوارد الكلور. نعين السرعة الحجمية للتفاعل عند اللحظة t تساوي 10 دقائق، ثم استنتج السرعة الحجمية لتشكل ثنائي أكسيد الكربون CO2 في نفس اللحظة. لدينا عبارة ميل المماس اللي هي Dn CR+ على t dt. أيضا واش عندنا عبارة السرعة الحجمية اللي هي V تساوي 1 على V في dx على dt، وهذه نستعملوها كي يمدولنا المنحنى البياني بدلالة x. هنا عندنا المنحنى البياني بدلالة n de CR3+. واش نديرو هنا؟ لازم نلقاو عبارة السرعة الحجمية بدلالة
dn CR3 sur dt. من جدول التقدم واش نخرجو كمية CR3 اللي هي 2x. ثم نشتق الطرفين dn CR3 على dt تساوي d 2x على dt. كيفاش نشتق هذه الجهة؟ هنا على بالنا بلي عندنا u فوا v، إذن d 2x على dt ماذا يساوي إلى اشتقاق 2 على dt في x زائد d de x اشتقاق de x la dérivée de x sur dt fois 2. إذن d 2x على dt اشتقاق 2x بالنسبة للزمن يساوي 2 dx على dt. هنا الأولى من 1 ل 2 نجد أن نستنتج أن dn CR3 على dt ماذا تساوي؟ تساوي 2 dx على dt. بعد نخرجو dx منه على dt dx على dt لدينا منه 2 dx على dt تساوي d CR3 على dt. إذن dx على dt تساوي 1 على 2 dn CR3 على dt. هنا خرجنا dx على dt. نروح نعوضوها في عبارة السرعة الحجمية اللي هي v التي تساوي 1 sur v dx على dt. نعوضوها بهذه العبارة باسكو ما نقدرش نستعملو dx على dt وحنا المنحنى البياني ديالنا عندنا CR3 دونك لازم نخرجو dx dt بدلالة n CR3. إذن v تساوي 1 على v في 1 على 2 في dn CR3 على dt. هذه هي عبارة السرعة الحجمية. الكمية اللي لقيناها من تقاطع المماثل اللي هي 1.6 هي dn de CR3 في 10 ناقص 3 على الوقت اللي هو 10 مينوت. نلقاوها تساوي 1.6 في 10 ناقص 4. إذن السرعة الحجمية تساوي 1 على v. v وشنو هو الحجم اللي درناه في المحلول كامل اللي هو 0.06 زائد 0.04 في 1 على 2 في 1.6 في 10 ناقص 4. إذن السرعة الحجمية تساوي 8 في 10 ناقص 4 مول على مينوت. هذه هي السرعة الحجمية لشوارد CR3. نكمل مع استنتاج السرعة الحجمية لتشكل CO2.
من معادلة التفاعل نستنتج أن كمية المادة Cr3 على 2 تساوي كمية المادة CO2 على 6. إذن حتى السرعة الحجمية اللي هي V Cr3 على 2 تساوي إلى السرعة الحجمية ل CO2 على 6. ومن هنا نستنتج أن السرعة الحجمية ل CO2 تساوي القاعدة الثلاثية اللي هي السرعة الحجمية ل Cr3 6 على 2. إذن السرعة الحجمية CO2 بالتعويض هي 3 في السرعة الحجمية Cr3. نقوم بالحساب. CO2 تساوي 2.4 في 10 ناقص 4 مول على مينوت. هذه هي السرعة الحجمية ل CO2. بالاعتماد على البيان نجد قيمة X max. حنا من البيان نقدر نستنتجوا الكمية النهائية ل Cr3 اللي هي 4 في 10 ناقص 3 مول. ومن جدول التقدم لدينا N فينال Cr3 تساوي إلى 2 X ماكس. هذا من جدول التقدم، منه X ماكس يساوي الكمية النهائية ل Cr3 المتشكلة على 2 اللي هي 4 في 10 ناقص 3 على 2. إذن X ماكس بالاعتماد على البيان هو 2 في 10 ناقص 3 مول. التفاعل الحادث هو التفاعل تام و H بلس يكون بوفرة. بالاعتماد على جدول التقدم في المرحلة النهائية لدينا N فينال Cr2 O7 تساوي إلى الكمية المادة الابتدائية اللي هي 8 في 10 ناقص 3 ناقص X ماكس، منه الكمية المتبقية في نهاية التفاعل ل Cr2O7 هي 8 في 10 ناقص 3 ناقص 2 في 10 ناقص 3 اللي هي X ماكس. إذن N فينال Cr2O7 تساوي 6 في 10 ناقص 3 مول. وبما أن Cr2O7 ليس متفاعل محيط، إذن المتفاعل المحيط
بهذا التفاعل الكيميائي هو H2C2O4، لأن في نهاية التفاعل مازال عندنا كمية Cr2O7-، مازال عندنا بزاف، عندنا 6 في 10⁻3. إذن المتفاعل المحيط في هذا التفاعل هو H2C2O4. نعين تركيز المجهول C1 للمتفاعل المحيط، بما أن H2C2O4 هو متفاعل محيط، إذن ومنه N دو H2C2O4. شنو هي؟ كيفاش نحسبو كمية H2C2O4 في الحالة الابتدائية؟ تكون C1 فوا V1 ناقص 3x max تساوي 0. إذن C1 يساوي، لأن عندنا V1 وعندنا x max، المجهول الوحيد هو C1، تساوي 3x max على V1 يساوي 3x max اللي هو 2 في 10⁻3 على V1 اللي هو 0.06. إذن التركيز المجهول هو 0.1 مول على اللتر. زمن نصف التفاعل T1 هو الزمن اللازم لبلوغ تقدم التفاعل نصف قيمته الأعظمية. لتعيين زمن نصف التفاعل T1 نستعين بجدول التقدم. من جدول التقدم لدينا عند T يساوي T فينال، N فينال الكمية النهائية لCr ضرب بلس تساوي 2x max، وعند T يساوي T1 تكون N1 دو Cr ضرب بلس تساوي 2x 1، ونعلم أن x 1 يساوي x max على 2. بالتعويض هنا نجد أن N1/2 Cr ضرب بلس تساوي 2x max على 2. 2 يروح مع 2، نجد أن N/2 Cr ضرب بلس تساوي x max. هذه هي الأولى وهذه الثانية. من 1 و2 نستنتج أن الكمية النهائية Cr ضرب بلس تساوي 2 x max نعوضه ب N1/2 Cr ضرب بلس.
n 1 sur 2 CR ضرب بلس ومنه نستنتج أن n demi CR ضرب بلس تساوي الكمية النهائية ل CR ضرب بلس على 2 التي تساوي 4 ناقص 3 على 2. إذن الكمية لزمن نصف التفاعل ل CR ضرب بلس هي 2 ناقص 3 مول. نذهب إلى المنحنى بالإسقاط نجد أن تي ان دومي يساوي إلى 5 دقائق. السؤال الأخير: إذا أجريت التجربة في درجة حرارة تساوي 35، إذن ماذا يحصل؟ نعلم أن عند زيادة درجة الحرارة تزداد سرعة التفاعل. إذن المنحنى البياني سيصبح من الشكل التالي. هكذا كملنا التمرين الأول. إن شاء الله تكونوا فهمتوا. إذا ما فهمتوش كاش حاجة قولولي، خلولي في التعاليق. نخليكم على خير.